مع 4 نجوم هي الخامسه. اضطريت، ما نكذبش عليك خويا طارق، انا غلبني وجهي، ما قديتش نمشي نعطي راسي للجامع نجلس فيه ولا ما قديتش، غلبني وجهي، ما قديتش على ديك اني نجلس ونقول عاونوني ولا ما قدرتش. نطلب المحسنين وسيدي ربي يشوف فيا ويشوف في وليداتي. انت كتشوف الغلا فين واصل دابا، انت شوف الغلا ما بقيناش. لكن اخويا طارق راه حنا كنموتوا بالجوع، ما كذب عليك اخويا طارق، مرات راه ما كنلقاش ما نجيب للدراري، ما كنلقاش. دابا راه غير جارتي الله يسهل عليها جابت لي الخبز ديال البارح، قالت لي ها هو سخني للدريات وعطية ليهم. حمرت براد ديالاتي كنتسناهم تيجيو، شربت واحد الكويز، درت قهوة بالحامض، راني ماش قلت لك خويا الحلاقه، عمرت لي بريريت ديالاتي تيجيو نعطيهم يفطروا، منا فطور منا غدا وصافي. ما كنلقى باش ندير. كنت خدامه خويا طارق ولكن ما قديش نخلي بناتي النهار كامل. حتى في حالة ما هاد السيدة اللي غتمشي تخدمي عندها ولا تخدمي في اي بلاصه، يعني واخا تخدم في اي بلاصة ما كاينش اخويا اللي غادي يشدك واحد نص نهار ولا ساعتين، ولا وتا تخدم ساعتين شنو غدير لك انت؟ اخويا طارق انت دابا جيتي على غفله، جيتي يعني ما عالمني ما والو، انت عيطت عليك قلتي لي انا غنجي ولكن ما علمتينيش فوقاش. اجي اخويا طارق انت تشوف اش غنوكل هاد 4 النفوس، اش غنوكلهم؟ ربي شوفها الخضيره اللي قلت لك شريت لها، هاي بطاطا وبصله. اش غنوكل هاد الدراري؟ اش غنوكلهم؟ الثلاجة عندك خاوية، علاش خاوية الثلاجة؟ ما عنديش اخويا باش نتقدم، ما عنديش. انا كرهت الثلاجة انا تعمر ونوكل وليداتي ونعطيهم حتى انايا دارهم تا هما ياكلوا فريميجه في الصباح وخبيز تا هما. غالب الله، حمدنا الله وشكرناه. تخرتي حتى مع هاد الغلاء تا هو زادك شوية الهم. تغلبت اخويا طارق، تغلبت بزاف بزاف اخويا طارق بزاف. انا ما عيطت عليك حتى وصلت الجن ولا حتى صافي ما قديتش نصبر. انا ماشي مشكل اخويا طارق، شتي انا ما ناكلش، والله ما ناكلش 4 كاس الماء والناس، ولكن انا كنشوف دوك الوليدات مساكن ما كنلقى باش ناتيهم، ما كنلقى باش ناتيهم طارق اخويا. اذا لاله امال، السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام اخويا. لاله امال، حاولي تحكي لنا عن القصة ديالك، يعني كيفاش درتي حتى خرجتي من البراكه وجيتي كريتي هنا، وكي دايرة المعيشة ديالك، لانه جينا على الصدفة ولقينا كتاكلي الخبز واتاي. احكي لنا على المعاناة ديالك مع هذا الغلاء هذا ومع الكرا ديالك. خويا الله يرحم لك الوالدين بعدا اللي زعما سمعتي ليا وعيطت لك وما رديتينيش، الله يسهل عليك اخويا. خويا انا جيت من البراكه، راك عارفه ديك الحي، يعني جيت انا في الشارع عندي عاد الدريات، راك شتي حالي كيفاش كان، يعني جيت عندي على البنات كنضل خدامه والدريات في يد الله، يعني الدريات باقيين صغار ما عارفينش، كان الهضرة خايبة حدايا وفي الليل ما كنعسوش بالهضره خايبة يعني مشاكل ما قدرتش عليها خويا، ما قدرتش عليها. واش تيكون غير انا راسي ما كاينش مشكل، يعني كنت غادي نعس وصافي، يعني غنسد عليا الباب وغندير. الدريات كيباتوا يتفزعوا ليا في الليل، كيباتوا يغوتوا، كيرجع ليهم داكشي ديال بحال غيدخل علينا غيدير. واحد النهار في الليل نقول لك اخويا مع شي جوية 3 تقريبا ولا هي هذيك 3:30، كنسمع في الباب كيمشي ويجي، الباب ديال الدار كيمشي ويجي عليا ديال البراكه. كنقول شكون، انا درت راسي زعما بحال معايا شي راجل، كنقول ليه سي محمد نوض شوف في الباب، نوض شوف في الباب شكون. تخيل معايا خويا طارق الباب غيتحل عليا، تصور واحد الوقت ولا الباب كيتضرب بالرجلين، كنسمع يعني شي رجل كتضرب في داك الباب. صافي هذيك هي، يعني نضنا عرفتي الدريات كيبكي وواحد الحالة ما نعاودش لك. كنعيط ما كانش عندي ال recharge في التليفون، باغا نعيط غير على شي واحد يجي يعاونني، جارتي ندق عليها ما عنديش حتى كيفاش نخرج. صافي لا غد لين جيت كريت هنايا، قلبت على الكرا، بانت لي غا الدويره على قد الحال، واخا راه كتشوف كي الحالة كي دايرة، ما قاداش على الكرا، ولكن قلت اللهم نجمع بنياتي هنايا بعدا كنا اضعف ايماني نعسو في الليل ونكون بخير. انا دابا كتشوف حالتي مرضت اخويا، ما بقاش عندي، وليت ولا فيا لازم بداك الخنز اللي كان دايز عليا من القادوس، لان خنقني بزاف، حيت ما كانت كتدخلني واحد الريحة يعني ما تقدرش تحملها، ماشي سهلة. الحمد لله دابا ملي جيت هنايا الحمد لله، يعني احسن من ما كنت، اللهم لك الحمد. من واحد الناحية اللهم لك الحمد، ولكن اخويا طارق راه حنا كنموتوا بالجوع. علاش كتموتوا بالجوع؟ كذب عليك اخويا طارق، انا مرات راه ما كنلقاش ما نجيب للدراري، ما كنلقاش. دابا راه غير جارتي الله يسهل عليها جابت لي الخبز ديال البارح، قالت لي ها هو سخني للدريات وعطية ليهم. حمرت براد ديالاتي كنتسناهم تيجيو، شربت واحد الكويز، درت قهوة بالحامض، راني مش قلت لك خويا الحلاقة، عمرت لي بريريت ديالاتي تيجيو نعطيهم يفطروا، منا فطور منا غدا وصافي. بغيت نشري غير بطيطه ما بقيت قديت نشريها. طيشه البارح انا مشيت لغير هنايا حدا رياض السلام، قلت ربما نلقى، عطاتني جارتي واحد 400 الله يخلف عليها ويجعلها لها في ميزان المقبول. قلت انا لقيتها بحال هكا هذيك بطيطه ولا نجيب معها كيلو كيلو ندير لهم واخا دويزه، مشيت مطيشه 300 بطاطا 10 درهم. نكذب عليك اخويا ما شريت 100 ريال ديال الدجاج عند واحد السيد نيس مسكين عارف ظروفي كيتساعد معايا، عطاني واحد 100 ريال ديال الدجاج وخديت 100 ريال مخلطه ديال الخضيره. بغيت نشري غير بطيطه ما بقيت قديت نشريها. طيشه البارح انا مشيت لغير هنايا حدا رياض السلام، قلت ربما نلقى، عطاتني جارتي واحد 400 الله يخلف عليها ويجعلها لها في ميزان المقبول. قلت انا لقيتها بحال هكا هذيك بطيطه ولا نجيب معها كيلو كيلو ندير لهم واخا دويزه، مشيت مطيشه 300 بطاطا 10 درهم. نكذب عليك اخويا ما شريت 100 ريال ديال الدجاج عند واحد السيد نيس مسكين عارف ظروفي كيتساعد معايا، عطاني واحد 100 ريال ديال الدجاج وخديت 100 ريال مخلطه ديال الخضيره، وهي هذيك شريت لي مخبيز وصافي وسكت. ما عندي ما ندير اخويا، هادشي اللي كاين. دابا باش الناس اللي عمرك شافك كأمل باش يفهموا انك انت ارملة، توفى لك الراجل. انا توفى لي راجلي. احكي لهم شوية القصة ديالك بعد ما توفى الراجل، كي ولات قصتك؟ ما كذبش عليك اخويا، انا كنت عايشه بحال اي مراة مع راجلها، الحمد لله كاري لينا مكنا مشربنا، ولادي كانوا كيقراو في مدارس ديال الفلوس، الحمد لله ما كان خاصنا حتى شي خير، ما كان خاصني حتى شي خير. كنت انا من العيالات اللي كنمشي للحمام في الوقت، ناكل في الوقت، كنعرف الراجل كيجي مقدي ليا ويحط. واحد النهار راجلي جاتو جلطة على الموت الغفلة، ما مريض، ما كيعاني من حتى شي مرض، كانت فيه الحساسية، يعني ماشي شي حاجة اللي واعرة. وانا غادا داك يومين نجلس مسكين عيا، قال لي امل اختي راني كنحس براسي ما شتي الليل. قلت له وها انت احمد خويا جلس واحد يومين ارتاح فيها، ودبر حكيم الله سبحانه وتعالى راه كيرزق العباد. فعلا جلس واحد يومين، النهار الثالث صبح الراجل شوية عيان. قلت لي احمد مالك؟ قال لي ما قديتش نوض. قلت ليه انت انا غنديك عند الطبيب ندوز ليك ونشوف الا كان زعما كان خاصو الدواء ولا شي حاجة نشريه. وحنا غادي قلت شي دراري ما قدرش يزيد، طلبت شي دراري حدايا خرجوه مساكن، شدوا ليا طاكسي وخرجوا ليا الطاكسي، وحنا غاديين في الطاكسي مات ليا في الطاكسي. الله يرحمه مسكين. مات ليا في الطاكسي اخويا، وهذيك هي رجعتي بتكميلتي الحمد لله. من تما وانا كنعاني مع وليداتي عندي 4 البنيات اخويا، 4 البنيات. يعني صعيب الحال؟ ماشي صعيب، يعني غلبني الزمان اخويا، كما كنقولوا غلبني الزمان، يعني شي واحد اللي وصلت بيه العظم، يعني لا حنين لا رحيم غير الله، سوى الله سبحانه وتعالى هو اللي كيشوف فينا وصافي. احنا عايشين برحمته الحمد لله على كل حال. اش غنقول لك؟ بطبيعة الحال الراجل نضتي خدمتي؟ خدمت اخويا ضروري. هذيك النوضه اللي خدمت فيها هي ان بناتي كنشوف دابا انا ما عنديش مشكل نخدم اخويا طارق، نخدم، انا باغا نخدم، ولكن راه بناتي كنشوف فيهم كيضيعوا، الدريات كيضيعوا بوحدهم كيضلوا. انا الدريه الكبيرة ما يمكنش تبقى شاده في الدار حاضيه خوتها، ما يمكنش حتى هي خاصها دير صنعه. انا جلستها عامين وانا مجلساها، هي اللي كانت مقابله وانا خدامه. الدريه ولات كتنوض في الليل كتبكي، كتقول لك انا كون كان عندي بابا انا كون راني قريت، كون كملت قرايتي، كون انا درت شي حاجة، ما بغيتش نضيع، ما بغيتش تجي يعني واحد النهار تنوض تلومني انا تقول لي ماما انت سبتي وانت ما خليتينيش ندير مستقبل، وانت ما خليتينيش نمشي بعيد. خليتها صيفطتها دابا راه الحمد لله دخلتها لواحد ال centre كتعلم ديال الدولة اللي فابور الحمد لله. لكن الدريات اخويا راني ما عندي ما واحله. كيقراو البنات؟ كيقراو بثلاثة الصغار كلهم صغارات، يعني حتى وحده ما غتعول عليها. تشعل البوطه ولا تقابل راسها ولا زعما تعطي لخواتاتها ولا ما كاينش. الظروف تخلي ثلاثة البنات. صعيب عليا الحال. انت كتشوف دابا اش واقع بلا ما نقول لك، انت كتشوف شنو واقع. انا واحد النهار والله العظيم الا غادا في الطريق والدريه كبيرة معايا، يعني انا غادا انا وياها، وواحد عرفتي بحال ما بقى لي غير جره من حدايا، ما بقى لي غير جره من حدايا. يعني بنتي ماشي زعما شي وحده اللي غتم غادا لابسه عريان ولا يعني لابسه محترمه، جاكيطه طويلة سريويل، ما بقى لي غير جره من حدايا. فكيفاش غنخلينا ثلاثة الدريات صغار؟ ما وحلت وحتى يعني كنطلب من الله سبحانه وتعالى هو يشوف فيا، ولكن شي محسن يتعاون معايا على هاد الوليدات. انا مزوقه فيكم اخوتي، حتى انا ديروني اختكم وجيت بين يديكم. قسم عليا الله هادشي، راه سبحان اللي ما كيبيتها في حال ويصبحها في حال، راه الدنيا كدور. راه شكون اللي قال واحد النهار امل غتهز الميكرو تطلب الناس يعاونوها؟ عمرني كنت كنتوقع، عمرني ما كنت كنظن اني غنوصل للمرتبه، ولكن الحمد لله الحمد لله. كنترجى من الله سبحانه وتعالى وسيدنا والمحسنين والسي الحموشي اللي كيشوفني والسي اخنوش يتعاونوا معايا. بالله انا راني اختكم، انا راني غلبني الزمان، ما عرفتش اش ندير.